خلينا كمان مشاهدينا ننتقل لفيديو انتشر على منصات التواصل، ايضا الفيديو بيظهر قوة وقدرة الضبع العجيبة على تناول العظام وسحقها بين اسنانه بكل سهولة وكأنها قطعة بسكوت هشة. خلينا نشوف هالفيديو اللي انتشر مع بعض.